كلمة الشراكة الحقيقية ما بين قطاع الشباب والرياضة والحركة الجمعوية. نظمت مديرية الشباب والرياضة وبالتنسيق مع جمعية أصدقاء الشباب دورة تكوينية تدوم إن شاء الله 3 أيام من 19 إلى غاية 21 جوان هنا بمركز التسلية العلمي. إذن كي لا أطيل عليكم أطلب من الأستاذ رفيق أو الأستاذ حميدي ليعطينا ولو لمحة على هذه الدورة، فتصفيقة حارة عليهم ليلبوا في الدعوة والمشاركة. يتفضل معنا السيد المدير ليعلن رسميا عن افتتاح هذه الدورة. شرفونا بالحضور على السيدة وإن شاء الله نتمنى لكم النجاح في الدورة التكوينية، وإن شاء الله الحكمة ماشي الأولى d'autres occasions باش نشوفوا إن شاء الله. ربي يعاونكم. ميرسي. الأستاذ فرحاتي رفيق من معهد العالي إطارات شباب والرياضة بقسنطينة، مدرب وطني في الحق في المشاركة، وأنا بصدد أيضا تحضير إنهاء رسالة الدكتوراه في علم الاجتماع تنظيم وتسيير المدن حول المؤسسات شباب والسياحة الشبابية. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا السيد حميد محمد، مدرب وطني في حقوق الطفل والحق في المشاركة، وأيضا إطار سامي بوزارة الشباب والرياضة. الدورة هذه تقريبا جاءت تلبية لأهم محور أساسي في برامج قطاع الشباب والرياضة، وفي برامج تقريبا كل السياسات الوطنية والدولية، واصبح هذا المطلب اللي هو الحق المشاركة هو المحور الرئيسي في كافة البرامج الأمم المتحدة. والآن أصبح حق المشاركة هو الأساسي في التنمية المستدامة لكل المجتمعات. الدورة هذه راح نطرقوا لها إلى المفاهيم العامة والأساسيات تاع المشاركة بمختلف أشكالها ومختلف مستوياتها. أيضا حنطرق إلى كيف تعزيز هذا الحق المشاركة في أوساط المجتمع الجزائري وخاصة المجتمع ولاية سيدة. ثانيا ما هي الطرق والمناهج العملية لتطبيق الحق المشاركة، سواء كجمعية، سواء كحزب سياسي، سواء كمؤسسة شبابية، كإطارات، في المدرسة، في الأسرة، يعني ما هي الأشكال التطبيقية لحق المشاركة. ثانيا راح نديروا المشاركة كخطة استراتيجية ما بين القطاعات، يعني تحقيق المشاركة الأساسية هو أن يكون فيه تنسيق بين كافة القطاعات الحكومية لتجسيد مبدأ المشاركة لدى الجميع، وأيضا ما بين القطاع الحكومي والقطاع المدني وبين الجمعيات، كيف انه يحقق التنسيق بين الجمعيات وبين الحكومات وبين الوزارات في سبيل تحقيق الحق في المشاركه. ايضا راح نطرقوا الى سن المشاركه، من اين تبدا المشاركه ومن اين تنتهي. راح نطرقوا بان المشاركه سوف تكون ابتداء من الاستماع كمستوى ادنى للمشاركه الى حد اتخاذ قرارات اللي هو اعلى مستوى من المشاركه. كل هذه ونطرق الى بعض النظريات كبعض المختصين في علم الاجتماع ولا في المشاركه ولا في المواطنه. ايضا نحن نربط المشاركه بالمواطنه حتى يقول بان المواطنه هي عباره عن مشاركه فاعله او مشاركه ايجابيه او مشاركه نشطه. اذا نحن نربط المشاركه ايضا بالمواطنه. وش في الجلسه الصباحيه حاولنا اننا نستحث او نوع من عصف ذهني للمشاركين حتى يفرقون بين المشاركه كحق ام واجب. وطرحنا عدة أسئلة وكانت يعني كلها تصب في إطار أن كيف نكون إيجابيين في حياتنا، إيجابيين في حياتنا، من حياتنا الشخصية مع أطفالنا في الأسرة، مع في المدرسة، في المؤسسة، في كل مكان نكون متواجدين فيه، كيف نكون إيجابيين كحيث يكون كنموذج حياة لجميع الناس. مشكور. طبيعة ونوعية المشاركة تختلف من إلى، راح نعرفوها إلى التدرج المرحلي اللي راح يكون خلال 3 أيام. قبل ما نتعرفوا راح نسأل سؤال لنتعرف عن طريق هذا السؤال ماهية المشاركة. ما معنى المشاركة؟ أشارك. ما معنى أشارك؟ ما معنى المشاركة؟ يعني لأنه راح ننتظر فيما بعد في نهاية التكوين مفهوم حقيقي للمشاركة بتغيير حتى الذهنيات
تغير، عندنا أفكار راح نغيروها صح. كيف نفهم المشاركة؟ انطلاقا من هذه الفكرة نقول المشاركة هي أن الإنسان بطبعه اجتماعي، أنه يشارك الآخرين في كل شيء، في أحزانهم في أفراحهم في كل شيء. ثانيا أن أتمتع بحقي في المشاركة بكل حرية وبمسؤولية، لأن حريتي تنتهي عندما تبدأ حرية الآخرين. من هذا المقتضى إذا المشاركة هي حرية ومسؤولية، وأن أمارس هذه الحقوق. لما أمارس الحقوق أيضا لابد من تمكيني من ممارسة الحقوق. أيضا عندها ارتباط المشاركة بالتمكين. يعني الإنسان يمكن يكون داعم لحق المشاركة ولكن لا يوفر له إمكانية المشاركة، لم تمكنه من المشاركة، ما نعطيش الوسائل والأدوات التي يستطيع أن يقوم بحقه المشاركة أو يمارس حقه المشاركة. لا نحتاجوها راح نفتحوا بعد ان جروب ديالكم، الجروب ديالكم كما عندنا ما باش نبداو فيه، لكن الجروب ديالكم مطلوب باش نتوما الفكره ديالنا انه نديروا ان جروب في الفيسبوك ونبقاو نتبادلوا الاراء وكذا ان شاء الله. زين هذا المشكل مع حق المشاركه، المتدخل ما لازمش يقاطعوا، يعني مقاطعه المتدخل حتى يكون الفكره نتاعو يكون عنده حق المشاركه حقيقيه ماشي صوريه. احترام قواعد الحوار. المقاطعه تقدر مقاطعه الراي الاخر. سي فري سي كيما ضحكنا على بالك ما يكملش الفكره تاعو. اون كريتيك با ما ننتقدش، سيتادير ماشي واحد يقدم رايه ولا نستعملوا هذيك من بعد راح تشوفوا واحد تلقى هكذا، واحد تلقى مشينت، واحد يدير هكذا. هي كامل سلوكات تعريفها يعني حتى في الحياه اليوميه نقاطعوا بدون سيتادير هكا عشوائيا. هذه نتجاهل اكثر يعني هذه تاع انه كيتكلم واحد وواحد يبدا كيغرق واش قاعد يقول، لان المشكل انه قضيه ادراكات، ان الانسان هذاك في ادراكه هذا الشيء غير موجود. اذا كان الشيء هذا غير موجود في ادراك قد يكون موجود في كل شيء. وهذا تقريبا هذا هو الصلب الموضوع اللي راح نتطرقوا اليه في التدريب ان شاء الله عن طريق التدريب. لما الشباب ما يشاركش ولا ما يكونش عنده حق باش يشارك، معناتها راهو مهمش انه الشباب يكون بالوعي نتاعو راه يحارب هذه الظاهره. تحبي توصل الى واش من الهدف اللي توصل؟ هي نفس النقطه اللي يقولوا عليها تعزيز، كيفيه تعزيز المشاركه في المجتمع. خير خلاص جمله مفيده رائعه. كيفيه تعزيز، كيفيه يعني تعزيز ماذا؟ المشاركه المشاركه في المجتمع. هل تكتفي بهذا؟ شوف المشاركة يعني دائما ننطلقوا من واقع المعاش، كل واحد ينطلق من الواقع اللي عايش فيه. ينطلق من الجمعية، ينطلق من المؤسسة، ينطلق من المجتمع، ينطلق من الأسرة تاعو، ينطلق من المدرسة، ينطلق من أي مكان يكون فيه اللي هو موجود فيه ويمارس فيه وظيفته ولا وجهته ولا. على اعتقادي هو فتح فرصة لكل فرد أنه يقدم القدرات، قدرات الإطار فكرية والعلمية الآن حتى العلماء التنمية البشرية وعلماء الأسرة كاع يفضلوا هذه القضية. أصبح الآن الاهتمام بالأم، يعني الأم مستطيعة يستحي للأم ومشاركة الفتاة وكذا كلها ما قبل الزواج، حتى يكون الجنين ولا يكون الطفل في ظروف حسنة. يعني ابعدوا وبعد رجعوا للإسلام وتبقى الإسلام ما يعتبروش بالإسلام قالها، ولكن هم الآن بعد ما تطور ودائما حتى تفقه حقوق الطفل قبل ما تدخل حقوق الطفل يعني تدخل المرأة قبل وما تصلش من وراء حقوق الطفل، حقوق المرأة، لأن المرأة هي اللي هي حتربي الطفل.
اذا الحقوق كل ما توفر حقوق المراه راح اكيد راح تكون ايضا على الطفوله سويه. انا ربطت فقط سن الطفوله بالحقوق، لان الطفل لما يزيد من الصفر ولما حتى في بعض الامور انه يبدا يمارس في الحقوق، ولكن الان في القانون الوضعي هو من صفر الى 12 سنه. يبقى الان كل واحد يصل لشيء اخر، ولكن المتفق عليه هو من صفر الى 12 سنه. اذا من الصفر يبدا الطفل يمارس في حقوقه كامله. الحق يبدا بالاستماع دائما، ان اول شيء نسمعوه ونسمعوا الناس. صحيح يمكن طفل لما يبكي يكون جانب نعبر اللي جاء مثلا ولا راح مسك مثلا اي شيء مدعك اللي قاعد معاه يقول لي كاين عن طلب معين، يعني استماع تاع الاستماع. وفي عده مراحل بعد ما حطت عليها في مستويات المشاركه بالاستماع والطلع معاه حتى على مستوى من المشاركه. انا فقط حبيت نوصل ان المشاركه لابد ان تكون على المنهج الحقوقي، باش نعرف بان المشاركه لا يمكن الان تتحقق الا عن طريق المنهج الحقوقي، يعني المشاركه المبنيه على الحقوق. لكن نقول دائما الأم هي المعلمة رقم 1 بدون استثناء. رقم 1 المعلم رقم 2 هو الأب، ومن بعد ذلك الولد ولا البنت الأكبر ونروح. في الصين عندك هذا الحد هاك. إذا انتم عطيتوا اقتراح هذا، راكم عطيتوا إذا 3 اللي ما عطاوهالناش في عندنا، ما عطاوناش 0 18. إذا عندكم ديجا ماجوريتير قالوا 0 18 صفر. لكن في المجتمع الصيني عندك من 0 9 موا أشهر، بمعنى هذا يحتسب كطفل، لأنه هذا الطفل راهو تشبع بنوع من التربية. وكل الدراسات العلمية أكدت، خاصة في التنمية البشرية، أكدت على أن الطفل يتربى في الأعشاب. وجاتنا بيتهوفن، جانا أكبر العلماء في الدين. مؤخرا نسمعوا واحد في عمره 3 سنين حافظ 60 حزب. لماذا؟ لأنه كانت الأم ديالو في يوم من الأيام الأولى تاع الوحم، يعني الوحم هو أشد انفعال اللي ما كانش منه كي تكون لافام انسانت وتكون بالوحم توحم. إذا لاحظوا جيدا، نرجع إلى آخر محطة هذه 9 شهور. إذا المجتمع الصيني تفضل قال 9 شهور كيزيد 9 شهور زائد يوم. حسبوا 9 شهور ضمن الأيام اللي قضاها داخل البطن تاع نتاعو. شفت الناس كيفاش راهي تفكر في المشاركه، سيتادير ابارتير ماشي تفكير هكا، ولاو بناء الفرد، اهتمام بالفرد، لانه صح دونك ما بقاش نفكروا في الجوانب غير الصناعيه وكذا وكذا وكذا، ايضا اهتمام بالفرد، والفرد راه غالي في المجتمعات، خاصه المجتمعات المتقدمه.